السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في القناه ديالي عالم سكينه. نتمنى من الله انها تنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا مادلين كتجي زوينه بزاف غير بحبه ديال البيض. نتمنى من الله انها تنال الاعجاب ديالكم. غادي نحتاجوا لها بسم الله على بركه الله كاس لاروب ديال الليمون، عصير الليمون، نص كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، واحد حبه ديال البيض، معلقه صغيره ديال الخل، كاس ونص من القياس اللي عبرنا به ديال الدقيق، واحد فانيا، واحد خماره ديال الحلوى. غادي نديرو عفوا غادي نهرسوا البيضه، حبه ديال البيض اللي عندنا نديرو معاها نص كاس ديال السنيده، غادي نديرو كيس ديال الفاني. يمكن لكم تعوضوه الحامض محكوك اولا قشور ديال الليمون محكوكين، كيبقى لكم الاختيار. غادي ندير واحد قبيصه ديال الملح كما كتشوفوا، وغادي نطرب مزيان بالطراب الكهربائي، يمكن لكم تطربوه بالطرب اليدوي، غير المهم خصو اللون ديال الخليط ديالنا يولي بيض. قد ما كتكون الخليط خفيف كتكون الكيكه ديالنا او المادلين كما كتشوفوا. دابا درت نص كاس زيت وكاس لاروب ديال الليمون، غادي ندير ديك معلقه صغيره ديال الخل، غادي نخلط كلشي مزيان. كما كتشوفوا دابا غادي نضيفوا الدقيق، غنبداو نضيفوه في الدقيق. هنا عبرت معكم كاس ديال الدقيق كما كتشوفوا، غادي نغربلوه. هاد المادلين كتهز لينا كاس ونص ديال الدقيق، حنا درنا كاس، غادي نخلطو عاد نضيفو نص كاس لاخر، غادي نكتفو غير بالخلاط اليدوي كما كتشوفوا. دابا غادي نزيدو نص كاس كما كتشوفوا ان العجينه ديال العفو الخليط ديال الكيكه ديالنا مازال خفيف. غادي نضيفو نص كاس، غادي نضيفو لديك الخميره ديال الحلوى من فئه 8 غرام، غادي نخلطو مزيان. القوام ديال الخليط ديالنا ما يكون ثقيل ما يكون خفيف بزاف كما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديال الخليط ديالنا. هنا في هاد ليمول ديال مادلين درنا دوك قويغطات. دابا غادي نبداو نعمروهم بسم الله على بركه الله. غادي نضيفو 2 معالق في المادلين في الكاب كيك، كما كتشوفوا. الاحسن اللي عنده ديك الاله ديال المادلين كيكون احسن، كنرونوش الدنيا ولكن ماشي مشكل. هنا بعد ما سالينا جميع المادلين ديالنا كتجي على هذا الشكل. دابا غادي ندخلوها للفران، يكون بارد الفران ما سخناش من قبل. غادي نشعلو على الفوق والتحت درجه 180. هنا بعد ما طابت لينا المادلين ديالنا
كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي منفوخه وكتجي زوينه بزاف. هذا هو الشكل ديالها، كتجي خفيفه البنات. كما كتشوفوا كتجي طالعه. هيا هنا نحل معكم وحيده. كتجي هشيشه بزاف، كتجي رطبه كما كتشوفوا. من كتشعل الفوق لتحت كطيب زوينه، وكتخلي الكيكه انها تاعها تطلع لينا. كما كتشوفوا كتجي مفشفشه من الداخل. نتمنى من الله انها تعجبكم. هنا راه مازال سخونه. نتمنى من الله انها تعجبكم. ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه وديروا لي جيم وتبارطاجوا مع اصحابكم وحبابكم، تخلوا لي كومونتير. شكرا ومع السلامه.